اخطر حاجة في الصالون ديال الحلاقة ماشي هي ال matériel اللي طافي ولا خاسر، بل هذاك اللي باقي خدام وانت عند بالك راه امن. ونزيدك، المشكل ما كاينش غير في ال matériel بوحدو، المشكل كيبدا من داكشي اللي داير به: كابل، السخونيه الزايده، الاستعمال اليومي وسط الماء والرطوبه. ومن هنا كيبانوا الاشارات الاولى ديال الخطر اللي بزاف ديال الناس كيتجاهلوها: سلك مشقق، فيشه مرخيه، ولا جهاز كيسخن بزاف. وهذا الشيء ماشي تفاصيل صغيره، هذا الشيء انذار صريح. هنا خاصنا نفرقوا بين جوج حوايج: كاين matériel خدام، كاين matériel امن. الماكينة خدامه، هذا لا يعني انها امنه. اذا كانت كتخدم وفيها عطب، راه الخطر حاضر بين يديك. القاعدة المهنية واضحه: اي جهاز فيه تماس، سخونيه غير عاديه، ولا عطب في السلك خاصو يخرج من الخدمة فورا وبلا تردد. باش تبقى في الجهة الامنه، طبق ثلاثة ديال القواعد. اولا، نظم هذوك السلوكه ودوك les câbles، matériel مزلع هو فخ ليك ولل client ديالك. ثانيا، بعد ال matériel على الماء، لان الماكينة والماء ما كيتلاقاوش. وثالثا، دير واحد الفحص قبلي، دقيقة ديال المراقبة les câbles وال matériel ديالك قبل كل استعمال، كتقدر تحميك من شي كارثه. مع الضوء ما كاينش غير دوز، اما كل شيء امن اما الخطر حاضر.